السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. اليوم بغيت نقول لكم واحد النويطه عجبتني بزاف. هي كتقول: لا تخبر احد بخسائرك لان البعض قد يحكم عليك بالفشل دائما. درت واحد المشروع، درت واحد العلاقه، درت واحد الحاجة في حياتي وما نجحتش فيها، ونكون كاع ما نجحتش مرة وجوج وثلاثة و10 وما نجحتش فيهم، ما كاينلاش نقولهم للناس ونقول انا راه دارت ديك الخدمة وما صدقاش ليا، دارت هذيك الحاجة وما صدقاش ليا، دارت هذيك. يعني اش كيقولوا؟ هذا الانسان ديما فاشل، ما عمرو غينجح في حياته. وهاد الطاقة ما محتاجينهاش حنا في حياة ديالنا. حنا محتاجين الطاقة الايجابيه، الناس اللي يزيدوا بينا القدام، اللي قلنا غير جرب، غير دير، غير دير. اما انت الا بقيتي تقول لا لا لا، هادي درتها، هادي ما صدقاتش، دائما درتها ما صدقاتش، هادي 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 هادي، تيقولوا شنو؟ هاد الانسان ما عمرو غيدير شي حاجة وما عمرو غينجح فيها وما عمرو غيزيد القدام. فمن الاحسن نسكتوا. اي حاجة خايبة في حياتنا درناها وما صدقاش لينا، ربي سترنا، وحنا علاش غنفضحوا روسنا؟ حتى حنا علينا بالستر. هاد الستر دائما خذوا حلقة في ودنيكم. سكات سكات سكات. هاد الهضرة اللي تنقول لكم راه انا بحد ذاتي كنتعلم منه، حتى انا راه طرات لي في حياتي وكنتعلم انا وياكم ان شاء الله. شكرا، نهاركم مبروك.